هي هاي نفسيتنا الطيبة، عزموني وقاعدين نشرب عصير. حجي حتى البطل راح تعصر عصر. شكرا. هذا مال بيت. وشنو بي؟ قلاص بربع. شلون مسوي؟ بطيخ بالخلاط مسويته اني، ذابت له شكر طلع فايق اشمرني ابو السيارة. خاله ناصر مو انتي؟ الله ما يدري تاخذين ابني. يا شنو السوق يشتغل تدور له على مرة. ادللش والله. هيك الله لا تصور. بعد خاتك ادللش والله. كله تاكلين دليفري. ما تعرفين شنو الطبخ، بس التنظيف او التنظيف علي. وما تشوفيني بالبيت والله. نار كلها تخم انا وصديقاتي. لا زوجها زوجها ولا ابنها ولا ابنها تتزوج مباشرة. دايحه تخم 24. مع الاسف انا نار كلها بصديقاتي ولا اعرف بالبيت. تلقين مثل عمه. ليش ياذوش العيال والرجال يضوجك؟ وابني يدللك والله. اعطيني رقم تليفوني. لا والله ما انطي لاي واحد ولا نشش على الفيس. هي هاي نفسيتنا الطيبة، عزموني وقاعدين نشرب عصير. حجي حتى البطل راح تعصر عصر. شكرا. هذا مال بيت. وشنو بي؟ قلاص بربع. شلون مسوي؟ بطيخ بالخلاط مسويته اني، ذابت له شكر طلع فايق اشمرني ابو السيارة. خاله ناصر مو انتي؟ الله ما يدري تاخذين ابني. يا شنو السوق يشتغل تدور له على مرة. ادللش والله. هيك الله لا تصور. بعد خاتك ادللش والله. كله تاكلين دليفري. ما تعرفين شنو الطبخ، بس التنظيف او التنظيف علي. وما تشوفيني بالبيت والله. نار كلها تخم انا وصديقاتي. لا زوجها زوجها ولا ابنها ولا ابنها تتزوج مباشرة. دايحه تخم 24. مع الاسف انا نار كلها بصديقاتي ولا اعرف بالبيت. تلقين مثل عمه. ليش ياذوش العيال والرجال يضوجك؟ وابني يدللك والله. اعطيني رقم تليفوني. لا والله ما انطي لاي واحد ولا نشش على الفيس.